السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم باذن الله راح نديرو الوصفة تاع التشارك المسكر بواحد العجينة تجي بزاف بزاف طرية، ونعطيكم السر تاع التسكر تاعو باه يبقى مده طويلة، يبقى هكذاك طري، ما يبس ما يتكسر ما والو. واش راح نحتاجو في الوصفة تاعنا نهار اليوم؟ انا اليوم راح ندير الكمية هذه تاع المقادير اللي نعطيها لكم، يديروا لي حوالي 40 حتى 45 حبه، وانتم شوفوا الكمية شحال اللي راكم باغيين ديروها، تقدروا تقسموا تقدروا تضاعفوا، هنا لكم الاختيار. انا هنايا عندي كيلو تاع فرينه، نحتاج 500 غرام تاع مارغرين طرية، هنايا عندي حوالي مغرف كبيرة تاع la vanille poudre مع قرصة تاع ملح، ونحتاج 2 صفار بيض، وعندي هنايا حوالي كاس تاع خليط الماء مع المزهر. نروحو مباشرة لطريقة التحضير. ندير la vanille والقرصة تاع الملح هذوك، نخلطهم مع الفرينة، نزيد صفار البيض، نزيد المارغرين هذاك، انا هنا استعملت مارغرين ماني، نفضلها هي في الحلويات لانه ما فيهاش الماء بزاف. هنايا راح نخلط مليح حتى تدخل المارغرين هذيك في الفرينة تاعي. بعد ما دخلت هذيك المارغرين مليح في الفرينة، نبدا نزيد في خليط الماء والمزهر تدريجيا ونلايم العجينة تاعي. إذا هذه العجينة تحصلت عليها عجينة طرية، لايمتها فقط ما عجنتهاش. إذا